Ça s'enregistre, c'est très bien. Bon, je me vois sur le téléphone. It's fantastic. اوكي السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. سعيد جدا بلقائكم من جديد. انا عارف راسي غبرت وطولت بزاف. دابا صافي اكزاكتومون ما درت اون فيديو في هاد لاشين 45 يوم، يعني شهر ونص. عندي واحد العذر، عارفيني ماشي من النوع ديال الناس اللي كنختلق اعذار، ولكن سيتي فريمون بلو فور كو موا. وهذا الشيء علاش درت هذا الفيديو، باش نقول لكم فين غبرت والتجربه الصعيبه اللي مريت منها وشنو استفدت منها. دونك خليكم معايا حتى لا فان ديال لا فيديو. دونك مي زامي لي زيناريتابل، توحشتوا هذه الكلمه ياك؟ درت واحد العمليه جراحيه لانني كنت مريض مده شهر تقريبا وانا ممدود في الفراش. دابا الحمد لله بخير، جو سوي بيان، جي بيان ريكوبيري، باقي واحد 5% ونرجع للحاله الطبيعيه ديالي. دونك غادي نقول لكم التجربه اللي مريت منها باش نتقاسمها معكم، يعني ويكون منها واحد الاستفاده باش تعلموا منها. اللي مر من التجربه ديالي وكتب عليه الله يكون عنده اون بيريود ديفيسيل بحال هكا يقدر يستافد من هادشي غادي نقول ليه. دونك لا مالادي اللي عندي هي كانت عندي واحد الجرحه في المصارن لتحت، وكانت كتعطيني الالم، وصراحه لمده واحد العام ونص وانا كنحس بشي حاجه كما كنقولوا كتنغزني، شي حاجه سافا با. ولكن هذه 5 شهور يعني فاش كان لو كونفينمون بدا الحريق فريمون كنحس بلا دولور، لا فري دولور. مشيت لواحد لو ميدسان هنا في طنجة، واحد السيده قالوا لي هي اللي مزيانه عندها كابيني ومتخصصه في هاد الامراض ديال الامعاء والمصارن كذا كذا. اوكي مشيت عندها، عيطت بعدا خديت لو رونديفو ومشيت. سيتي ان لاندي، خديت لو رونديفو مع 10:30. مشيت للكابيني، دخلت للكابيني لقيتو عامر بالناس. كان لو كونفينمون وفيه تقريبا اون فانتين دو بيرسون وزحام وكلشي كتشوف وجههم الخلعه مع الخلعه ديال الفيروس مع الخلعه ديال الالم ديال المرض ديالو، ولو ميدسان مازال ما جات، ما كايناش. دونك بقيت كنتسنى من 10:30 حتى ل 11:30. عاد دخلت بشويه عليها طابليه دخلت هذا فين كدوز لي كونسلطاسيون، وبقات تدوز في عباد الله واحد مورا واحد، ميم با 5 مينوت كدوز في الواحد. ودخلت انا مالك، قلت لها مالي شنو دارت لي واحد لوندوسكوبي، واحد الكاميرا كديرها في المصارن باش كتشوف شنو واقع بالضبط. وانا قلت لها راه عندي شي حاجه كضرني في المصارن، راه تقدر تكون جرحه، تقدر تكون مالغري سا. دارت لي الكاميرا الوغ كو من بعد فاش مشيت عند دي ميدسان في الرباط اكتشفت بان سيتي انتردي باش تقيس لي داك الجرحه اللي كنت كنعاني منها في المصارن تقيسها بالكاميرا. دونك لانترفونسيون ديالها ايتي غاشي بور موا، وزاد كفسات عليا الحاله الصحيه ديالي. انا ديك الساعه ما عارفش، حسيت بواحد لا دولور انكرويابل، واحد الحريق اللي ما عمري حسيت به في الحياه ديالي. يعني تخيلوا معايا لمده واحد 5 ثواني فاش دخلت داك الكاميرا باش تشوف شنو كاين وسالات، هبط عليا العرق بحال ترينيت واحد 1.5 ساعة ديال المكانه. يعني تيلمون سيتي دولوغ حتى عرقت بزاف. عطاتني ان تريتمون اللي قاصح، مشيت كنتبعو في الدار لي زونتيبيوتيك، بقى مدوخني ما كنحس حتى شي حاجه خوتي، يعني غير دايخي مرفوع كما كنقول. ورجعت عندها بور لو كونترول ابري 10 جور رجعت بور لو كونترول لو ميم سيناريو، الكابيني مطرطق عامر. هي ما جات حتى ل 11:30 ولا 12 لا روب، داخله بشويه عليها. قالت لي خصك تتبع الدواء، هاد لو تريتمون، وزاتني شي دواء واحد اخر قالت لي زيدوا على هاد لو تريتمون. انا فاش رجعت للدار صافي اقتنعت بان il y a quelque chose qui ne va pas, qui marche pas. alors هضرت مع الناس من لا فامي دي كونيسونس، فوالا ها شنو واقع لي تا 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 تا. ils m'ont proposé un médecin sur Rabat.
قالوا لي فوالا غتمشي تشوف هذا لو ميدسان il est professionnel. C'était une femme. Effectivement, j'ai appelé, j'ai pris le rendez-vous, مشيت le médecin دار معايا مع 8:30 مشيت للكابيني مع 8:30 في الرباط. Le médecin il est là, il est présent. Le cabinet محلول هكا كيدير les rendez-vous انا غادي في الطريق le message votre rendez-vous est pour aujourd'hui. Donc شوفوا le degré de professionnalisme الفرق ما بين le médecin الاول و le médecin الثاني. دونك حتى لا ديسيبلين يعني واحد لو ميدسان اللي انا فاش مشيت 8:30 لقيتو تما راه غادي يكون جا مع 8 ولا مع 7 راه في الكابيني لابس الطابليي ديالو. غير كتشوف هذا الشيء هذا كترتاح. جو سوي اونتر دو بون مان جو سوي اونتر ان بروفيسيونيل. الوغ فاش دخلت كنهضر معاها السيده كتسمع لك شنو وقع راكونت موا عاد كدوز لا كونسلطاسيون تشوف شنو واقع وعاد كتعطيك ان فيدباك ابري. يعني لا كونسلطاسيون كانت فيها تقريبا واحد 40 ولا 45 دقيقه اون غرو. باغ كونطخ لا بروميير سيتي 5 مينوت ميم با. دونك عطاتني واحد لو تريتمون مشيت تبعته بوندون 10 جور. رجعت للرباط باش ندير لو كونترول قالت لي مالوغوزمون سا نا با مارشي مازال عندك دي باكتيري et ça s'est infecté وقعت لي une infection لداخل و il me faut une intervention chirurgicale خصني عمليه جراحيه. عطاتني لا لتر elle m'a recommandé باش نمشي عند ان بروفيسور. مشيت عنده داك العشيه قلبني قال لي فريمون خاصك une intervention chirurgicale. انا تخلعت شويه ترونت لان ما كنتش عوال عليها و سيتي رابيد واش نديرها واش من جي بري لا ديسيزيون لو لوندومان درت لوبيراسيون. سي لا بروميير فوا كندير شي اوبيراسيون في حياتي. سي لا بروميير فوا اللي تبنجت من التحت ديالي. لوبيراسيون درتها وانا حال عيني. دونك ايماجيني كتكون حال عينيك وما كنشوفش شنو واقع لتحت ولكن كنشوف غير الدخان طالع. بون ساليت لوبيراسيون قال لي لو ميدسان راه زعما الامور دازت مزيان. طلعت لا شامبر دوزت اون نوي لي انسوبورطابل فرانشمون انسوبورطابل. العذاب اللي تعذبته ديك لا نوي عمري ما دوزت اون نوي باغي. واحد الليله بقى لو لوندومان حسيت براسي بديت نولي مزيان يعني خرجت ومشيت للدار باش نرتاح في الدار ديالي. دونك اون غرو سو كو جي ابري اللي تعلمت من هاد ليكسبيريونس واللي تقدروا تستعملوه نتوما كوم ان باك اب كوم ان باجاج اللي تستعملوه كتجربه في الحياه ديالكم. لا première des choses غير تمشي عند un prestataire de service un médecin ou n'importe سير عند quelqu'un qui est professionnel quelqu'un اللي كيفاق بكري quelqu'un اللي منضبط اللي ديسيبلين كتحس فيه لا ديسيبلين. لان انا دائما كنهضر في لي فيديو كنهضر مع لي كليون ديالي على لا ديسيبلين. الا بغيتي تحقق اي نجاح خصك تكون منضبط. كيفاش غتمشي عند ان ميدسان اللي ما منضبطش؟ دو لا بريز دو ديسيزيون خذ قرار. تشوف حاجه ما خداماش بدلها. خذ قرار انك تبدلها كيما خديت قرار انني ما غاديش نبقى نتبع مع هذا الميدسان ومشيت شفت هذا الميدسان في الرباط. سيتي اون ديسيزيون اللي فريمون كان ما كانتش كراني مازال كنتعذب لحد الان. لا تروازيام دي شوز الصحه هي اهم حاجه. سي لو بلوز امبورطون. راه الا ما كانش عندك الصحه لان غير كنكونوا صحاح وما كتكون واقع لنا حتى شي حاجه كان كيبان لينا داكشي بحال ما نقدروش نطيحوا. كيبان لينا بحال راه حنا اقوياء بحال ولكن كتقدر تجي حاجه بسيطه اللي غادي تطيحك ما تقدر دير حتى شي. كاتريام بوين اللي تعلمت سي لامبورطونس دو لا فامي الاهميه ديال العائله والناس اللي قرابين ليك. غير كتكون في واحد الوقت اللي هو صعيب في لو مومون ديفيسيل. وهذا الشيء سبحان الله رجعت لي واحد الصوره للذهن ديالي هي فاش شفت سا ماجيستي ديرنييرمون مريض دار اون اوبيراسيون في باريس ودايرين به العائله وولادو. ما دايرينش به لي جينيرو دايرين لا فامي باسكو سي تري امبورطون. كتحس باللي معاك ناس ديك لامور انكونديسيونيل qui sont prêts à faire tout pour toi. Le cinquième apprentissage يكون عندك une hygiène de vie. واحد الحياه اللي هي
سين اون في سين اون تيرم لان ما كنردوش البال دابا. شحال من واحد كياكل اللي كان، ما كيديرش سبور، كيبقى في ستريس عايش بزاف، كيبقى يجري عليا نجريك ما كيديهاش في راسو. نو tu es le plus important pour toi. راه غير غادي طيح راه عاد غادي تحس بها. سي تري الله يخليكم صحيحه ديالكم. on va reprendre les vidéos, on va reprendre l'apprentissage. غنتعلموا جاي حوايج واعرين اللي غنبارطاجيهم معكم في هاد لاشين. شكرا بزاف للناس اللي سولوا فيا واللي كانوا دائما صافي انورميمون بليزير، اللي عيطوا لي وخلاو لي دي ميساج. صافي énormément plaisir. Donc نتلاقاو في لا فيديو الجايه. جيسبر ما نكونش طولت عليكم. à très bientôt ان شاء الله.